بسم الله الرحمن الرحيم. راح أول شيء نسوي ال blueprint. مشكور وسيم حط لنا إياه. رحنا على ال front ناخذ plane، نحاول نوسط ال object. إذا ضغطنا X نلاحظ ان المؤشر يتغير، نضغط X ونمشي راح يمشي على ال grid. نضغط 5، right click، assign new material، Lambert. بال color نضغط على ال checker، ناخذ file، بال image نجيب الصورة اللي هي ال front. أول شي نضغط 6 عشان تبين الصورة معانا. الحين نحاول نجيب side، نقدر نعمل duplicate، control D من نفس هذا ال plane، نسوي له rotation، نضغط E عشان rotation. هني بال channel نقدر نحطه 90 درجة. الحين right click، assign new material، Lambert. بال checker نفس الطريقة، نجيب file، نجيب الملف side. نلاحظ ان ال UV مو موزع صح على ال plane، نقدر نروح على window، UV texture، نلاحظ ان ال UV مو موصل للنهاية. نقدر نضغط right click، ناخذ ال UV ونأشر على ال UV، نضغط W عشان التحريك، نمشي لنهاية الصورة. نلاحظ انه قاعد تتضبط الصورة معانا. او في طريقة ثانية ممكن نروح على polygon ونقول له normalize، ممكن يضبط لنا اياها. ننيها شوي. تقريبا هذا ننظم شوية ال scale، نرتبه شوي. هذا تقريبا ال blueprint. لاحظ انه مو بالنص الشخصية، ما يأثر، دنيها شوية، نزيحها شوي للنص. هو reference عموما، مثل guide لنا علشان نمشي الخطوط عليه.